الشكر شكرا. أنت الكريم الذي لا يبخل، وأنت المعطي، وأنت الجواد، وأنت الواهب. أنت الله الذي لا إله إلا أنت. سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك كريم فأكرمنا، وإنك المعطي فاعطنا، وإنك الواهب فهب لنا. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا. اللهم اجبر كسر قلوبنا على فراق شهر رمضان، وأعنا فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والقيام. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وثبتنا على عمل الصالحات في سائر العام، وارزقنا الهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا من السعداء، وبلغنا منازل الشهداء، وارزقنا منازل الأتقياء، واجعلنا من عبادك الأخفياء، وارزقنا الهدى حيثما كنا، والثبات على الحق حيثما توجهنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته.